بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على النور الذي تلألأ في سماء القدس والإشراق الذي تفجر في مجالس الهدى والسكينة التي سابت في مرابد الإيمان. يا فاطمة بنت موسى المبجلة، يا من حملت العفة مرفوعة كتيجان المجد، ورفعت راية العلم بأنفاس طاهرة وأسرار منسابة في رقيم الحكمة. أشهد أنك سيدة أكرمتها الرحمة، وأنك ربضت منازل الإحسان بسلاسل النقاء، وأظهرت فيما حفظ من سيرتك كمال الفضيلة وزهد النسك ومكارم الإنابة ونقاء العقيدة. يا كريمة آل الرسول، يا باجة النفوس، يا من أضاءت للطالبين سبل العرفان، ومنحت للحائرين إشراق اليقين، وألهمت المتفكرين نبض اليقظة، وغمرت المتوسلين بأنفاس الرضا. جئت إلى مقامك المشرف بقلبي يستمطر الأنوار، وروح تبحث عن لطف الرضوان، ونفس تطمح إلى نفحات الرجاء، طالبا بركاتك راغبا في حماك مستجيرا بحرمتك. يا صاحبة سؤدد الذي لا يداني وقار، ويا حاملة مناقب تلهبل لها ألسنة الواصفين، وتقفر دون شمائلها رسوم البليغين. أسألك وأنا أمثل أمام روضتك المهيبة أن تمنحي خيطا من قدرك، وقطعة من سحاب رفدك، ووجودا يطير مسالكي، وأنفاسا تنفخ في فؤادي صواعد السكينة، وتثبت كياني على مقاعد الهداية. كم تتدفق من روضك شآمم البركة، وتتنزل على السائلين برقات الرفق، وتنتشر في صفوف المتعلمين نبضات التسديد، ويتلألأ على عتبات مرقدك ضياء يستدرج المنكسرين إلى فسحة السماح. يا رافلة في ملابس الطهر، يا سيدة جرت في دربها أنهار النبل، وترقت في حياتها سلم المعالي، وتدفقت في مجاري سيرتها أنفاس الإشراف. أتيتك منطويا على عهد يعانق روحي، بنيتنا تشيع في داخلي أشراق التوفيق، وسؤالي يسعى في أطواق الرجاء. أن تكوني لي معينا
في مدارج الإصلاح وهادية في نقاط التحول ونورا في مفاتيح التجديد وصوتا يلهمني معالم الثبات على خطوط الحق. يا فاطمة يا ريحانة الحكمة وأريج السعادة يا من تستقينا بعبير المعرفة وتطعمينا من فيض السكون وترفعين إلى سماء الثقة أجنحة الواثقين. ها أنا أبسط أمامك ما حمله فؤادي من شموم وأغرف في محضرك ما أرهق عقلي من تشتت وأبتغي من وجودك خيرا يمطحي صعودي ونفحة تسربلني بلباس الأمن وقدرا يرفعني إلى مراتب الرضا. اللهم بحق هذه السيدة المباركة اجعل لي منفذا من ضيق ومخرجا من خيرتي ونورا في طريقي وألف في حياتي ما تفرق وألهمني دوام الصدق وأنزل علي سحب الهدى وحفاظ الراعية وارزقني صدق التوكل وعمق الفهم وحلاوة الإلهام وسكينة الطمانينة. يا فاطمة يا مملوءة بالنور ومحاططة بالأمجاد وذخيرة الهادين وملجأ المتعبين ومؤنسة المتحيرين. يا سحاب الرفق يا أفق البر تقبلي زيارتي ووجهي إلى ما ينفعني واكشفي لي سبل الإصلاح واشرحي صدري لما يقربني من دوام الرشاد. السلام عليك يا سيدة القدس وجوهرة الأنات المنيرة ورحمة الله وبركاته. السلام على النور الذي تلألأ في سماء القدس والإشراق الذي تفجر في مجالس الهدى والسكينة التي سابت في مرابد الإيمان. يا فاطمة بنت موسى المبجلة يا من حملت العفة مرفوعة كتيجان المجد ورفعت راية العلم بأنفاس طاهرة وأسرار منسابة في رقيم الحكمة. أشهد أنك سيدة أكرمتها الرحمة وأنك ربضت منازل الإحسان بسلاسل النقاء وأظهرت فيما حفظ من سيرتك كمال الفضيلة وزهد النسك ومكارم الإنابة ونقاء العقيدة. يا كريمة آل الرسول يا باجة النفوس يا من أضاءت للطالبين سبل العرفان ومنحت للحائرين إشراق اليقين وألهمت المتفكرين نبض اليقظة وغمرت المتوسلين بأنفاس الرضا. جئت إلى مقامك المشرف بقلبي يستمطر الأنوار
وروح تبحث عن لطف الرضوان ونفس تطمح إلى نفحات الرجاء طالبا بركاتك راغبا في حماك مستجيرا بحرمتك يا صاحبة سؤدد الذي لا يداني وقار ويا حاملة مناقب تلهبل لها ألسنة الواصفين وتقفر دون شمائلها رسوم البليغين أسألك وأنا أمثل أمام روضتك المهيبة أن تمنحي خيطا من قدرك وقطعة من سحاب رفدك ووجودا يطير مسالكي وأنفاسا تنفخ في فؤادي سواعد السكينة وتثبت كياني على مقاعد الهداية كم تتدفق من روضك شآمم البركة وتتنزل على السائلين برقات الرفق وتنتشر في صفوف المتعلمين نبضات التسديد ويتلألأ على عتبات مرقدك ضياء يستدرج المنكسرين إلى فسحة السماح يا رافلة في ملابس الطهر يا سيدة جرت في دربها أنهار النبل وترقت في حياتها سلم المعالي وتدفقت في مجاري سيرتها أنفاس الإشراف أتيتك منطويا على عهد يعانق روحي بنيتنا تشيع في داخلي أشراق التوفيق وسؤالي يسعى في أطواق الرجاء أن تكوني لي معينا في مدارج الإصلاح وهادية في نقاط التحول ونورا في مفاتيح التجديد وصوتا يلهمني معالم الثبات على خطوط الحق يا فاطمة يا ريحانة الحكمة وأريج السعادة يا من تستقينا بعبير المعرفة وتطعمينا من فيض السكون وترفعين إلى سماء الثقة أجنحة الواثقين ها أنا أبسط أمامك ما حمله فؤادي من شموم وأغرف في محضرك ما أرهق عقلي من تشتت وأبتغي من وجودك خيرا يمطحي صعودي ونفحة تسربلني بلباس الأمن وقدرا يرفعني إلى مراتب الرضا اللهم بحق هذه السيدة المباركة اجعل لي منفذا من ضيق ومخرجا من خيرتي ونورا في طريقي وألف في حياتي ما تفرق وألهمني دوام الصدق وأنزل علي سحب الهدى وحفاظ الراعية وارزقني صدق التوكل وعمق الفهم وحلاوة الإلهام وسكينة الطمانينة يا فاطمة يا مملوءة بالنور ومحاططة بالأمجاد فذخيرة الهادين وملجأ المتعبين
ومؤنسة المتحيرين. يا سحاب الرفق يا أفق البر تقبلي زيارتي ووجهي إلى ما ينفعني واكشفي لي سبل الإصلاح واشرحي صدري لما يقربني من دوام الرشاد. السلام عليك يا سيدة القدس وجوهرة الأنات المنيرة ورحمة الله وبركاته. السلام على النور الذي تلألأ في سماء القدس والإشراق الذي تفجر في مجالس الهدى والسكينة التي سابت في مرابد الإيمان. يا فاطمة بنت موسى المبجلة يا من حملت العفة مرفوعة كتيجان المجد ورفعت راية العلم بأنفاس طاهرة وأسرار منسابة في رقيم الحكمة. أشهد أنك سيدة أكرمتها الرحمة وأنك ربضت منازل الإحسان بسلاسل النقاء وأظهرت فيما حفظ من سيرتك كمال الفضيلة وزهد النسك ومكارم الإنابة ونقاء العقيدة. يا كريمة آل الرسول يا باجة النفوس يا من أضاءت للطالبين سبل العرفان ومنحت للحائرين إشراق اليقين وألهمت المتفكرين نبض اليقظة وغمرت المتوسلين بأنفاس الرضا. جئت إلى مقامك المشرف بقلبي يستمطر الأنوار وروحي تبحث عن لطف الرضوان ونفس تطمح إلى نفحات الرجاء طالبا بركاتك راغبا في حماك مستجيرا بحرمتك. يا صاحبة سؤدد الذي لا يداني وقار ويا حاملة مناقب تلهبل لها ألسنة الواصفين وتقفر دون شمائلها رسوم البليغين. أسألك وأنا أمثل أمام روضتك المهيبة أن تمنحي خيطا من قدرك وقطعة من سحاب رفدك ووجودا يطير مسالكي وأنفاسا تنفخ في فؤادي سواعد السكينة وتثبت كياني على مقاعد الهداية. كم تتدفق من روضك شآمم البركة وتتنزل على السائلين برقات الرفق وتنتشر في صفوف المتعلمين نبضات التصديد ويتلألأ على عتبات مرقدك ضياء يستدرج المنكسرين إلى فسحة السماح. يا رافلة في ملابس الطهر يا سيدة جرت في دربها أنهار النبل وترقت في حياتها سلم المعالي وتدفقت في مجاري
سيرتها أنفاس الإشراف أتيتك منطويا على عهد يعانق روحي بنيتنا تشيع في داخلي أشراق التوفيق وسؤالي يسعى في أطواق الرجاء أن تكوني لي معينا في مدارج الإصلاح وهادية في نقاط التحول ونورا في مفاتيح التجديد وصوتا يلهمني معالم الثبات على خطوط الحق. يا فاطمة يا ريحانة الحكمة وأريج السعادة يا من تستقينا بعبير المعرفة وتطعمينا من فيض السكون وترفعين إلى سماء الثقة أجنحة الواثقين. ها أنا أبسط أمامك ما حمله فؤادي من شموم وأغرف في محضرك ما أرهق عقلي من تشتت وأبتغي من وجودك خيرا يمطحي صعودي ونفحة تسربلني بلباس الأمن وقدرا يرفعني إلى مراتب الرضا. اللهم بحق هذه السيدة المباركة اجعل لي منفذا من ضيق ومخرجا من خيرتي ونورا في طريقي وألف في حياتي ما تفرق وألهمني دوام الصدق وأنزل علي سحب الهدى وحفاظ الراعية وارزقني صدق التوكل وعمق الفهم وحلاوة الإلهام وسكينة الطمانينة. يا فاطمة يا مملوءة بالنور ومحاطة بالأمجاد وذخيرة الهادين وملجأ المتعبين ومؤنسة المتحيرين. يا سحاب الرفق يا أفق البر تقبلي زيارتي ووجهي إلى ما ينفعني واكشفي لي سبل الإصلاح واشرحي صدري لما يقربني من دوام الرشاد. السلام عليك يا سيدة القدس وجوهرة الأنات المنيرة ورحمة الله وبركاته.